بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قام السنة الثانية ثانوي درس كذلك حدود. عندنا إن شاء الله نحس هذا راح نشوفوا حل الاختبار في الوقت الأول، وفي نفس الوقت راح نذكروا شوية بالدرس تاع كذلك حدود. وش يقول الاختبار؟ يقول نعتبر كذلك حدود اف أو دالة كذلك حدود اف حيث اف دي تساوي 2 اكس مكعب ناقص 7 اكس مربع زائد 2 اكس ناقص 5. السؤال الأول واش قالنا؟ احسب اف لواحد. احسب اف لواحد. ماذا تستنتج؟ السؤال الثاني استنتج تحليلا لاف دي اكس. السؤال الثالث حل في المعادله اف دي اكس تساوي 7. حل معادله. والسؤال الاخير نحل متراجعه اف دي اكس اصعب تمام من الصفر. انا عزيزي الطالب التلميذ اللي يعرف شويه ماذا به يحاول وحده، يحاول في التقريب الاختبار يحاول فيه وحده، من بعد يشوف الحل. واضح؟ تبع راح نشوف ان شاء الله بسم الله الرحيم الحل. اذا اختبار مش قانوني. ولدينا نعم نذكروا بالدرجه الكثيره تاعنا. لدينا اف دي تساوي 2 اكس مكعب ناقص 7 اكس مربع زائد 8 اكس ناقص 3. اولا حساب اف لواحد. حساب اف لواحد. هو عزيزي الطالب باش نزيد نذكروا ليه في الكذلك حدود عادة يعطيهم لنا درجة ثالثة. علاش؟ على يعطينا حساب اف لواحد وكذا كذا، لا باش نحاولوا نديروا عملية تفكيك أو تحليل اف إلى جداء عاملين، باش من بعد كي نوصلنا الحل في المعادلة راح نديروا إما أو إما العامل الأول يساوي الصفر أو العامل الثاني يساوي الصفر. علاش؟ لأنه لاحظ بلي كاين الحدود تاعك واش راهم درجة ثالثة، وحنا ما نعرفوش مميز تاع درجة ثالثة. واش نديروا؟ يعطينا الحل أو الجدول واضح، ومن بعد باش نشوفوا نعاودوا نذكروا بالدرس ونشوفوا كيف نديروا طريقة التفكيك. إذا حساب اف لواحد يعني نبداو اكس نضرب واحد. اف لواحد لاحظ مليح واش تساوي؟ تساوي 2 في 1 مكعب ناقص 7 في 1 مربع زائد 8 في 1 ناقص 3 عادي. وكانت طريقة ممتازة لحساب اف لواحد. يكفي أني نجمع المعاملات. ونلقى مجموع المعاملات يساوي الصفر، فإن واحد هو جذر لكذا الحدود اف دي. حساب اف لواحد 1 مكعب 1 في 2 2 1 مربع 1 في ناقص 7 ناقص 7 8 في 1 8 ناقص 3 تساوي عندنا 8 و 3 10. نجمع الأعداد الموجبة مع الموجبة والسالب مع السالب، وناقص 3 وناقص 7 قداش؟ ناقص 10 زائد 10 ناقص 10 قداش؟ صفر. إذا ماذا؟ اف لواحد شو يساوي؟ تساوي الصفر. جميل؟ واضح؟ إذا ماذا نستنتج أن واحد أو زائد واحد جذرا. حنا كذا الحدود المعادلة نقولوا تقبل حل. كذا الحدود نقولوا يقبل جذر، أو نقولوا العدد هذا جذرا لكثير الحدود ماذا؟ اف دي. واضح؟ عزيزي الطالب ما المقصود بالجذر؟ مش الجذر نقصد به الجذر هذا، لا. كلمة الجذر نقصد به يعني هو في المعادلات، في لغة المعادلات هو الحل. واضح؟ إذا استنتجنا واحد جذر لكثير الحدود اف دي. السؤال الثاني قال استنتج تحليلا لاف دي. ثانيا تحليل اف دي. هنا باش نقوموا بعملية التحليل لابد انه نعاود نرجع للدرس. وش يقول الدرس؟ يقول كي تكون عندنا اف دي اكس تكتب على الشكل ماذا؟ في اكس مكعب زائد بي اكس مربع زائد سي اكس زائد دي. يمكن تحليل اف بالشكل التالي. اف دي اكس بالشكل. اذا نقولوا و الفا جذر ل اف، يعني بدل الفا جذر ل اف، واف هو مكتوب بالطريقه هذه. يمكن تحليل اف بالشكل التالي. نكتبوا اف دي اكس يساوي اكس ناقص الفا. لاحظ مليح اكس ناقص الفا ناقص اللي تاع القانون، ناقص هذا غير تاع القانون، يعني يكون الفا سالب مع السالب تاع القانون يرجع موجب في ماذا؟ في اكس مربع زائد بي اكس زائد سي. هذه الطريقه اللي شفناها في الدرس. كيفيه يمكن كيفيه تحليل اف دي اكس كي يكون درجه ثالثه كيف نحلوه. واضح؟ يكون درجه مثلا درجه رابعه نكتبوه درجه اولى في درجه ماذا؟ في درجه ثالثه. واضح؟ من حيث الفا الحاله تاعنا هذه حيث الفا قد الفا تاعنا غير تساوي ماذا؟ هي زائد 1.
إذا كي نعوض الألفا بواحد راح نلقاو واش يساوي كيف الحدود تاعنا اف دي اكس شو يساوي. هذه الطريقة كيف نديرو عملية التفكيك. درك هنا ندير البحث على ا اكس مربع زائد بي اكس زائد سي. عندنا عدة طرق باش نلقاو ا اكس مربع زائد بي اكس زائد سي، إما طريقة المطابقة كنشوفوها، ولا طريقة القسمة الإيقاعية، ولا نظرية هنري أو نظرية هنري. راح نشوفو الطريقة الأولى للبحث عن هذا مثلا نسميوه جي دي اكس. كيف نحوسو على جي دي اكس هذا راح نشوفو عدة طرق. الطريقة الأولى راح نشوفوها طريقة رقم واحد. طريقة رقم واحد هي طريقة المطابقة. طريقة المطابقة. كنشوفو من بعد هذا سميناها طريقة المطابقة. واش نديرو؟ نحكمو ننشرو اف دي اكس تاعنا هذا. لدينا اف دي اكس تساوي اكس، نعوضو الفا بالقيمة تاعها هي قداش؟ واحد. نعوضو هنا حيث الفا هذا هو جذر ماذا؟ جذر لكذا الحدود أو لذات كذا الحدود اف دي اكس هو واحد. تسمى اكس ناقص واحد. لاحظ معايا تبقى بدون مخالف اكس ناقص واحد. كون جات الفا هنا تسمى واحد هذا هو الفا. في الحالة هذه تسمى واحد هذا هو الفا. نقول نسرج أن واحد جذر لكذا الحدود اف دي اكس. هذا هو الفا تاعنا. هذا هو الفا تاعنا. كون جانا الجذر تاعنا هو ناقص واحد، كي نعوض هنا بالناقص واحد، ناقص واحد مع ناقص ما نرجع نكتب هنا اكس زائد الفا. اكس زائد واحد في ا اكس مربع زائد بي اكس زائد سي. والهدف تاعنا شنو هو؟ هو البحث عن ا وبي وسي. تسمى هنا الهدف تاعنا نحوس واش تساوي ا واش تساوي بي واش تساوي سي. تمام. ننشر اكس في ا اكس مربع تساوي ا اكس مكعب، اكس في بي اكس هي بي اكس مربع، واكس في سي هي سي اكس، وناقص واحد في المقادير هذو نعكسو إشارة. تسمى تعطينا ناقص ا اكس مربع كما قد علمت عزيزي الطالب ناقص بي اكس ناقص سي. نعكلوها تساوي لاحظ ا اكس مكعب ما عندهاش اختها. ا اكس مكعب تعرف كما هي. من عندنا اكس مربع ومن اكس مربع نهزو اكس مربع كعامل مشترك. لاحظ كيف نهزو اكس مربع كعامل مشترك، ندير زائد ونفتح قوس فارغ ونكتب اكس مربع. بون كي راه اكس مربع واش تبقى لنا؟ تبقى بي. لاحظ تبقى لنا بي. وكي راه اكس مربع واش تبقى؟ تبقى لنا ناقص ا. مليح. نزيد نهزو اكس كعامل مشترك. كي راه اكس واش تبقى لنا سي. وكي راه اكس واش تبقى لنا ناقص بي. وزائد ناقص سي هذا يعطيك كيما هو ناقص سي. تمام. ناقص سي واحد. خلاص. إذا لاحظ عزيزي الطالب واش درت؟ نشرت هنا واش درنا؟ تسمى هنا نشرنا درنا خطوة ماذا؟ خطوة النشر. خطوة النشر. والخطوة هذه هي خطوة التبسيط. يعني التلميذ اللي ينشر وما يبسطش غلط. لازم ننشر ونبسط. واش معنى نبسط؟ لازم نكتب على الشكل الفا اكس مكعب زائد بيتا كبيره اكس مربع زائد سي كبيره في اكس زائد دي. فهمتوا؟ بون واش نديرو هنا تحتها نديرو اداه الاستدراك لكن اف دي اكس تساوي هنا تحتها نكتب واش تساوي اف دي اكس باش نبدا تجيني سهله المطابقه. هي 2 اكس مكعب 2 اكس مكعب ناقص 7 اكس مربع زائد 8 اكس ايوا ناقص 3. هذيك الساعه واش نكتبوا بالمطابقه نجد. بالمطابقه نجد. انتبه معي عزيزي الطالب. بالمطابقه نجد. نبداو نطابقوا. كيف نطابق؟ كي يجي نطابق مثلا يدي هذه مع يدي هذه. لاحظ كي يجي يطابق يدي هذه مع يدي هذه راح ندير الاصبع الصغير مع الصغير ثم الاوسط مع الاوسط والسبابه مع السبابه والابهام مع الابهام. هذه اسمها مطابقه. يعني ما نجمش نطابق الاصبع هذا مع الاصبع هذا. المطابقه لازم يكون واش معناها؟ يعني نطابق الحاجه مع الاختها اللي تشبهها. اذا هنا كي نجي نطابق كيف؟ راح نساوي معامل اكس مكعب منها متى يتساوي كذا الحدود اذا كان يساوي معاملات. راح نساوي معاملات. معامل اكس مكعب منها في المجاهيل هو ا. معامل اكس مكعب هنا في المعالم هو 2. اذا خلاص لقينا ا تساوي 2. فبدا يخرج لنا ا واش يساوي 2. بنفس الطريقه معامل اكس مربع هنا في المجاهيل واش هو؟ ب ناقصها. معامل اكس مربع هنا في المعالم هو ناقص 7. واضح؟ زيد المجاهيل سي ناقص ب تساوي واش؟ زائد 8 وناقص سي تساوي ناقص 3.
هذه الهضره واش تكافئ؟ تكافئ ا يساوي 2. ها وجدنا ا يساوي 2 نعوضوا ا هنا ب 2 فنحيو هذا نعوضوه باش نعوضوه ب 2 في المعادله الثانيه نعوضوه ب 2. 2 مع ناقص 2 ناقص 2 كيدور زائد 2 زائد 2 تلقى ناقص 7 ناقص 7 زائد 2 تعطينا ناقص 5 اذا بي تساوي ناقص 5 خلاص. سي ما نجبدوش في المعادله الثالثه نجبدوه في المعادله الاخيره ناقص سي تساوي ناقص 3 ناقص مع ناقص معناها سي تساوي 3 سي تساوي 3 اذا هذا هو ا وهذا هو بي وهذا هو سي. اذا فيمكن كتابه او تحليل اف اكس بالطريقه التاليه. تمام يا عزيزي الطالب لانه التمرين كيكون تاع اختبار لازم تناقشوا معاه مليح باش نفهموه. اذا ناخذ لنا صاي ا و بي و سي ونعوضوا ا بالقيمه تاعها و بي بالقيمه تاعها و سي بالقيمه تاعها. واش يخرج لنا؟ نرجع هنا بالتالي اف دي اكس واش تساوي؟ اذا اكس ناقص 1 نخليوها كما هي نفتح قوس في ا اكس مربع ا كيفاش دينا؟ لاحظ 2 تسمى 2 اكس مربع زائد بي اكس بي كدا كاينه ناقص 5 تسمى ناقص 5 اكس زائد سي كدا كاينه زائد 3. ايوا بالطريقه هذه كتبنا اف دي اكس تاعنا على شكل جداء ماذا؟ جداء عملي بطريقه ماذا؟ بطريقه المطابقه. التلميذ يكون حاب يتاكد واش يدير باش يشوف راه صحيح ولا غلط يحب يتاكد ينشر هذا في هذا ننشر كل لقى هو نفسه هذا راه صحيح. تمام كل لقى هو نفسه راه صحيح. بون الطريقه رقم الثانيه هي طريقه القسمه العقليه. طريقه القسمه الإقليدية. حنا عرفنا بلي اف دي اكس تاعنا شو سمع قلنا نفكوه بالطريقه هذه اكس ناقص 1 في كيدير حدود اللي هو شكون؟ جي دي اكس اللي هو الدرجه الثانيه جي دي اكس. تخيل عزيزي الطالب بلي اف دي اكس هو 6 و اكس ناقص 1 مثلا هي 2 وجي دي اكس هو مجهول مثلا يكون اكس. انا كون نعطيك معادله 6 تساوي 2 في اكس ونطرح لك السؤال واش يساوي اكس بطبيعه الحال تقول لي اكس تساوي 6 على 2 صح ولا؟ اكس واش يساوي؟ انه اكس تساوي 6 على 2 يعني اكس هذا حيكون نتيجه حاصل قسمه 6 على 2. اذا كنت تخيلوا هذا بلي اف اكس هي 6 واكس ناقص 1 هو 2 ونحوسوا على جي دي اكس واش يساوي؟ راح تقول لي بلي جي دي اكس ماذا واش يساوي جي دي اكس باش نتحصل جي دي اكس راح نقسموا اف دي اكس ماذا على اكس ناقص 1. اذا منين جات كلمه القسمه الاقليديه ما جاتش هكذا عشوائيه بطريقه عشوائيه جات من حل المعادله هذه اف دي اكس تساوي اكس ناقص 1 في جي دي اكس وبالتالي جي دي اكس تساوي ماذا؟ اف دي اكس على اكس ناقص 1. اذا واش راح نديرو هنا؟ راح نديرو عمليه قسمه اقليديه عادي نقسم اف دي اكس تاعنا ماذا؟ نقسم اف دي اكس على اكس ناقص 1. تمام شكون هو اف دي اكس تاعي؟ هو 2 اكس مكعب ناقص 7 اكس مربع زائد 8 اكس ناقص 3 نقسمو على واش؟ على اكس ناقص 1. طيب عزيزي الطالب بزاف طلبه اللي يقول لي شيخ ما فهمناش القسمه الاقليديه جاتنا صعيبه ما فهمناهاش. لازم نفهم الخطوات تاع القسمه الاقليديه. اول خطوه في القسمه الاقليديه اني نقسم اكبر درجه هذا على اكبر درجه. ماذا؟ نقسم اكبر درجه على اكبر درجه. هذه هي الخطوه رقم 1 فقط. نقسم هذا على هذا فقط. الاكبر درجه على الاكبر درجه اللي هو شكون؟ هو اكس. اذا كي نجي نقسم على 2 اكس مكعب على اكس لاحظ 2 اكس مكعب قسمه اكس راح نختزلوا اكس مع اكس تبقى لي ماذا؟ 2 اكس مربع قوه في هذا القسم تطرح. اذا هذا القسم هذا واش يعطينا 2 اكس مربع. واضح؟ لاحظ هنا في الاتجاه خرج ا يساوي 2 هاي خرج هذا خرج هو هذا مازال يخرج لنا ناقص 5 اكس ومازال يخرج زائد 3. واضح؟ كي نلقى النتيجه 2 اكس مربع واش ندير؟ خطوه رقم 2 ننشر. ماذا؟ ننشر هذا يتنشر عليهم في زوج يعني ننشر 2 اكس مربع على اكس وننشر على ناقص 1. واضح؟ هذه الخطوه ماذا؟ الخطوه رقم 2. اذا بعد ننشر واش نلقى 2 اكس مربع في اكس نضرب 2 اكس مربع في اكس 2 اكس مربع نضربها في اكس ناقص 1. ننشر 2 اكس مربع في اكس هي 2 اكس مكعب حتى هنا لازم هذه تحط خط تحتها 2 اكس
مكعب، و2 إكس مربع في ناقص 1 ناقص 2 إكس مربع. واش نديرو بعد؟ واش نديرو بعد؟ الخطوة الموالية هي خطوة الطرح، نطرح هذا من هذا. أحسن طريقة نعكسوا الإشارات، هذه ناقص ونرد هذه زائد ونجمع، لأن الجمع أحسن من الطرح. إذن هذه الخطوة رقم ماذا؟ الخطوة رقم 3. عندك 2 إكس مكعب راح يروح مع ناقص 2 إكس مكعب، ناقص 7 إكس مربع زائد 2 إكس مربع واش تعطينا؟ مختلفين في الإشارة نطرح، نضع إشارة أكبر هما تعطينا ناقص 5 إكس مربع، وزائد 8 إكس طارت كما هي، وناقص 3 تعاود طارت كما هي. إذن هذه الخطوة ماذا؟ الخطوة الرابعة، لأنه نربطوا المقادير بالميل. نعاود نفس الطريقة، نعاود نفس العملية. واش ندير؟ نقسم الأكبر درجة اللي هو ناقص 5 إكس مربع، ناقص 5 إكس مربع قسمة إكس فقط. إذا ناقص 5 إكس مربع قسمة إكس نربطوا أس، هو ناقص 5 إكس، إنه كان إكس مربع. وعيد ناقص 5 إكس مربع قسمة إكس تعطيني ناقص 5 إكس، بعد ما نشرحهم في زوج، ناقص 5 إكس في إكس، ناقص 5 يعني نعاود الخطوة اللي درناها المرة الأولى خاصني نبداو أزرق. إذا ناقص 5 إكس مربع، ناقص 5 إكس في ناقص 1 هي زائد 5 إكس. من بعد واش نديرو؟ نفس العملية، نعكس ونجمع، نعكس ونجمع، هذا يروح مع هذا. 8 إكس نحيدها 5 إكس تعطينا زائد 3 إكس، على إكس مختلفين في الإشارة وهذا إشارة أكبر، 3 إكس وناقص 3 هذه طابت كما هي. نعاود نفس العملية، 3 إكس قسمة إكس هي زائد 3 في إكس، 3 إكس، 3 في ناقص 1 ناقص 3. نعكس ونجمع، هذه كانت موجبة ترجع سالبة، ترجع موجبة، هذا راه مع هذا وهذا مع هذا، النتيجة واش هي؟ سالبة. إذا كي نوصل للصفر واش ندير؟ راح نديرها ستوب. إذا كي نلقى الصفر واش معناه؟ أول حاجة نحبس، ثاني حاجة العملية تاعي راه يصحح. كي نلقى الصفر صحيح. واضح؟ إذا هذا هو جي إكس، ولاحظوا كي مقدار هذا هو نفس المقدار. يمكن تحديد اف إكس بالشكل هذا يساوي هذا في هذا، واضح؟ نفس النتيجة. إذا نقولوا في اف إكس تساوي إكس ناقص 1 في 2 إكس مربع ناقص 5 إكس ماذا؟ زائد 3. واضح؟ إذن هذه الطريقة الثانية تسمى بطريقة ماذا؟ طريقة المطابقة. التلميذ يحاولها مرة ولا زوج في التعليم. تحتاج إلى ممارسة فقط. الطريقة الثالثة هي نظرية هنري. هي بالحقيقة كنت تحاول تفهم، هي كانت في الكتاب تاعك نتاع سنة أولى ثانوي، فهموا ولا؟ الطريقة الثالثة طريقة هنري. تكتب هنري في بعض الكتب تلقاها آرنر، طريقة آرنر. واش قلت طريقة هنري؟ نديرو شنو بالطريقة هذه؟ نحطو هنا الثواب تاعي A، هنا B، هنا C اللي عطوهم لنا، وهنا الثابت D. نحط هنا الجذر الواضح تاعي شكون هو ألفا، نحطو هنا. هذه لاكاز نوار، سي كاز إنيسيال ا زيرو تدير قيمة صفر. غرفة نسميوها لا شومبر نوار، غرفة مظلمة. واش نديرو؟ نحطو الثوابت تاعنا. شنو هو الثوابت؟ هذا هو A تاعنا تاع الدرجة الثالثة، هذا هو B، هذا هو C، وهذا هو D. نحطو الثوابت تاعنا بالطريقة بالشكل هذا، ناخذ 2 على الترتيب، ناقص 7 زائد 8 وناقص 3. واضح؟ الجدول لازم يتحفظ، هذا هو الجدول كيف يتحفظ. شكون الجدول الواضح تاعنا؟ هو قالنا احسب اف في اف في 1، تسمى 1 هو الحل او الجدول الواضح. اذا نحطو 1 هنا، نحطو 1، كتبوا له المخالف بيسك هذا هو الجدول الواضح تاعنا. عفوا 1. نجمع كما يجمعوا سنة أولى كذا، 2 زائد 7 2. وكما اللي لقاه نضربها بجذر واضح ونحط النتيجة هنا. انتبه مليح، 2 زائد 7 2 في 1 نحط النتيجة هنا 2. نجمع كما يجمعوا
السنة الأولى الثانية متوسط. ناقص 7 زائد 2 ناقص 5. ناقص 5 في 1 ناقص 5. زائد 8 ناقص 5 زائد 3. 3 في 1 زائد 3. ناقص 3 زائد 3 صفر. كي تلقى الصفر هذا هو التست تاعك. كي تلقى الصفر راك معناه راك صحيح. تسمى الخدمة تاعك راهي صحيحة. شكون هما 2 ناقص 5 وزائد 3؟ هذا هو أ صغيرة وهذا هو بي صغيرة وهذا هو سي صغيرة. إذا المعاملات تاع الدرجة الثانية شكون هما تاع جي إكس. وصح. تسمى هذا القيمة اللي تلقاها هنا راح نضربها في إكس مربع. إكس مربع ب إكس زائد سي. تسمى تكون هي 2 إكس مربع ناقص 5 إكس زائد ماذا؟ زائد 3. وفعلا هذا هو الكذا الحدود تاعنا جي إكس. واضح؟ بس كنحوسوا على جي إكس. واضح؟ تمام؟ إذن عزيزي الطالب تسمى بالممارسة مرة زوج ثلاثة نخرج عليها مشي. نروح للسؤال الموالي. العملية دائما تعاود. إذا نجمع 2 زائد 0 2 القيمة اللي نلقاها هنا نضربها في 1 نحط النتيجة هنا. إذا شوف مليح السهم. تضرب تحط النتيجة هنا. بعد نجمع هكا جمع القيمة اللي هنا دائما واش ندير؟ القيمة اللي نلقاها هنا واش دائما ندير؟ دائما تضرب في المقدار هذا وتحط النتيجة هنا. بالطريقة هذه حتى نلقاو السهم. السؤال الموالي واش قالنا؟ قالنا حل في المعادلة اف لإكس تساوي صفر. حل في المعادلة اف لإكس تساوي صفر. إذا باش نحل هنا المعادلة اف تساوي صفر بطبيعة الحال ما نجمش نهز الدرجة الثالثة، لازم نهز نتيجة التحليل. إذا السؤال رقم واش؟ رقم 3. حلول في المعادلة اف لإكس تساوي الصفر. هنا التلميذ الذكي ما يهزش اف لإكس قدامه، يعني باش دير به الدرجة الثالثة ما تعرفش تبدا تاعو. نهز نتيجة التحليل. إذا أي درجة نقول أي نهز نتيجة التحليل إكس ناقص 1 في ماذا؟ في 2 إكس مربع ناقص 5 إكس زائد 3 تساوي الصفر. كما قد علمتم في السنة الرابعة المتوسط جداء عاملين يساوي الصفر راح ندير إما أو إما العامل الأول يساوي الصفر إما العامل الأول يساوي الصفر. شكون هو؟ إكس ناقص 1 يساوي الصفر، أو العامل الثاني يساوي الصفر اللي هو 2 إكس مربع ناقص 5 إكس زائد 3 تساوي الصفر. أي إكس تساوي ناقص 1 كيدور هذا مفروغ منه شفناه لأنه يعتبر جذر واحد. إكس تساوي 1 أو 2 إكس مربع ناقص 5 إكس زائد 3 تساوي صفر. نسمي المعادلة هذه نجمة. نرجع نقول نجمة تكامل. لدينا عفوا طلعت مليح. لدينا نرجع المعادلة 2 إكس مربع ناقص 5 إكس زائد 3 تساوي صفر. لاحظ عزيزي الطالب هذه المعادلة درجة ثانية بشكل أ إكس مربع زائد بي زائد سي تساوي صفر. من فوق نحسبوا لها الدالة تاعها ونخرجوا شكون هما الحلين. لكن التلميذ ذكي بحكم التجربة احنا نلاحظوا كان عندنا قاعدة نذكروا بها. لاحظ بلي مجموع المعاملات يساوي صفر. شوف كي نجمعوا 2 ناقص 5 ناقص 3 زائد 3 تساوي صفر. عندنا قاعدة واش تقول؟ إذا كان مجموع المعاملات معدوم يساوي صفر، الحل الأول راح يكون هو 1 والحل الثاني راح يكون مباشرة هو سي على أ. هذه لا داعي لحساب دلتا، لا داعي باش نحسبوا دلتا. هذه في المعادلة درجة ثانية. إذا كان لقيت مجموع المعاملات معدوم الحل الأول هو 1 والحل الثاني هو سي على 1 ضدين، والحل الثاني هو سي على أ. نعوض سي على أ. قداش سي هنا؟ هي 3 وأ قداش هو 2. إذا هو حلين هو 1 و 3. 1 و 3. واضح ولا؟ هذه نظرية. إذا كان مجموع المعاملات يساوي صفر فإن الحل الأول هو 1 والحل الثاني هو الصراع. الحقيقة مش يعني نظرية كبيرة ولا هذه استنتجناها من واش؟ من مجموع الجذري وشداء الجذري. مادام مجموع المعاملات يساوي صفر فإن الحل الأول هو 1. كيف نستنتجوا الحل الثاني؟ كي نديروا إكس 1 زائد إكس 2 هو ناقص ب على أ. ولا نخدموها بإكس 1 جداء جذري بي هو سي على أ. إذا نعرفوا بلي كيكون الأس واش
الاس هو اكس واحد زائد اكس اثنين هو ناقص بي على ا، ونعرفوا بلي بي جداء جذرين هو اكس واحد جداء اكس اثنين كيكون يساوي واحد ها، وفي نفس الوقت هذا هو السي على ا، عفوا هو السي على ا، واحد الحدين هو واحد. اذا كيكون احد الحدين هو واحد ونعرف بلي جداء تاعهم هو السي على ا، واحد في اكس دو هو اكس دو، تما تبقى لي اكس دو هو السي على ا، يعني ماشي يعني حاجه صعيبه ولا واضح، ماشي حاجه اللي صعيبه، تسمى استنتجناها من جداء جذرين. روح هز اي معادله ولا اي كيت الحدود باش تلقى كي تلقى الحل تاعو او كي تلقى مجموع المعاملات تاعو يساوي الصفر، سي بالحل بالواحد، عوض بالواحد تلقى واحد هو حل المعادله او واحد هو جذر لكيت الحدود. واضح؟ اذا واش نستنتجو هنا؟ نستنتجو بلي مجموع حلول الاس المعادله هي واحد و 3 على 2، ما تكتبوش 1.5 خليوها 3 على 2. واضح؟ اذا جاوبنا السؤال هذا اللي هو واحد في المعادله. المتراجحه، حلول المتراجحه، حلول المتراجحه. هنا التلميذ لازم نذكروك عزيزي الطالب بالمتراجحه، كي يجي نحل متراجحه القاعده تقول لي حل متراجحه لابد من حل معادله، لابد من حل معادله. لاحظ معي عزيزي الطالب باش نحلوا متراجحه، درك حنا حلينا معادله القبل، باش نحلوا متراجحه راح نديروا نشكلوا جدول يسمى بجدول ماذا؟ جدول الاشاره. واش نديروا فيه جدول الاشاره هذا؟ نكتبوا هنا اكس من ناقص من النهايه الى غايه زائد من النهايه، هو طلب عليا اف اكس اصغر من ماذا؟ اف اكس اصغر تماما من الصفر. بون حنا فككنا اف اكس بالشكل التالي اللي هو اكس ناقص واحد في ماذا؟ في 2 اكس مربع ناقص 5 اكس زائد 3. واش راح نديرو؟ راح نديرو الحل الاول اللي هو 2 اكس مربع ناقص 5 اكس زائد 3، نديروها في خانه، ونديرو الخانه الثانيه اللي هي اكس ناقص واحد، ونديرو الخانه الثالثه اللي هي خانه ماذا؟ خانه ماذا؟ خانه الجداء. خانه ماذا؟ الجداء، بس حنا بيناتهم واش كان ان بوكل، كان جداء. تمام. اذا لاحظ 2 اكس مربع ناقص 5 اكس زائد 3، او نبداو الساحل واحد اكس ناقص واحد يساوي صفر، تنعدل عند واحد، وتعدل في نفس الوقت الجداء، هذه القيمه واحد. صح؟ كي نحل معادله اكس ناقص واحد وقت يساوي صفر نلقاو اكس يساوي واحد. 2 اكس مربع ناقص 5 اكس زائد 3 تدي صفر، وقتاش تدي صفر؟ تدي صفر عرفناها عند واش؟ عند القيمه 1 و 3 تسمى عند الواحد، واحد بعد هو حل المعادله هذه، وفي نفس الوقت 3 على 2 هي قيمه موجبه 1.5 يعني اكبر من الواحد، راهي اكبر من الواحد، وفي نفس الوقت تعطي لنا الجدول 3 زائد 3 على 2. طيب زائد 3 على 2. واش نديرو هنا؟ نديرو الجدول، نديرو الاشاره. نعرفوا بلي معادله درجه ثانيه الاشاره تاعها معامل اكس موجب خارج مجال جذري من اشاره ا اللي هي موجبه، وداخل مجال جذرين عكس اشاره ا هي سالب. اما الدرجه الاولى معامل اكس موجب تقول لك تعكسه تعدمه توافقه، هذه يا جماعه قواعد السنه الاولى ثانوي. نضرب موجب السالب فهو سالب، سالب الموجب فهو سالب، وموجب الموجب فهو ماذا؟ فهو موجب. واش طلب عليا؟ طلب عليا حل متراجع اف اكس اصغر تمام الصفر، يعني وقتها تكون تكون الداله اف سالبه تماما. سالبه تماما نحضر في المجال هذا هو المجال سالب تماما. مادام طلب عليا اصغر تمام تسمى نحذف القيم اللي يعني، وبالتالي مجموع الحلول تاعنا واش تكون؟ هي اكس تنتمي للمجال ناقص من ن اذا غايه قيمه زائد واحد. تمام؟ مفتوح اتحاد من زائد واحد ل 3. مفتوح تسمى لازم نفتح الجذور واحد و 3. تمام؟ علاش؟ بس قال لي اصغر تمام، يعني ما يحبهاش تدي صفر، لانه كون واحد مثلا يقول سالب نقرا هذه الكل، كون نقول له عوض بالواحد حيت قاعدين يدير واحد قاعدين يديرها، تسمى لازم نحيو. واضح ولا؟ تمام؟ لاحظ بلي هذا المجال مجال خطر. إن أخطأت فمن نفسي ومن أصبت فمن الله، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.